السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نزار قباني هو شاعر عربي سوري، ولد في مارس سنة 1923 في أحد أحياء دمشق القديمة. كان والده ميسور الحال يعمل في التجارة وله محل معروف. أنهى نزار قباني مرحلة تعليمه الابتدائية والثانوية في الكلية العلمية الوطنية في دمشق، حيث كانت هذه المدرسة تضم معلمين فرنسيون يأتون من فرنسا. وقد كان لدراسة نزار في هذه المدرسة أثر كبير من ناحية الأدب، لأنه تلقى تعليمه من مصادر الأدب الفرنسي، فاطلع على الثقافة الأوروبية وعلى فكرها الأدبي. التحق نزار بكلية الحقوق سنة 1941، وبعد تخرجه عمل في السلك الدبلوماسي في وزارة الخارجية، حيث عين سفيرا لعدة دول، منها القاهرة ولندن والصين وأسبانيا وتركيا. وعندما ذهب نزار إلى القاهرة كون صداقات كثيرة بشعراء مصر وأدبائها، والذين رأوا فيه شاعرا مجددا. استقال نزار من عمله سنة 1966 واستقر في لبنان حتى يتفرغ لكتابة الشعر، فأسس دار نشر خاصة بأعماله سماها منشورات نزار قباني. بدأت رحلته مع الشعر في عمر 21 عام، وقتها أصدر ديوان شعر باسم قالت لي السمراء. استمر نزار في الكتابات الأدبية أثناء عمله، ونشر له ما يقارب 35 ديوان شعر، ومن أبرز دواوينه ديوان الرسم بالكلمات. اشتهر نزار بأنه شاعر الحب والمرأة نظرا لكتاباته التي كانت تتغزل في المرأة. لكن بعد حرب 67 والتي تعرف بالنكسة ابتعد نزار قباني عن العاطفة وتوجه للسياسة، حيث كتب قصيدة بعنوان هوامش على دفتر النكسة، والتي أحدثت ضجة كبيرة وجدالا حادا في الوطن العربي. مر الشاعر نزار قباني بالكثير من المآسي في حياته، والتي كان أكثرها شدة مقتل زوجته بلقيس في تفجير السفارة العراقية في بيروت، بعدها موت ابنه توفيق، والذي راثاه في قصيدة مؤثرة كانت بعنوان الأمير الخرافي توفيق قباني. انتقل بعدها نزار للعيش في لندن حتى توفي سنة 1998 ودفن في دمشق. من دواوين نزار قباني ديوان قصائد متوحشة، ديوان أشعار قانون، ديوان كل عام وأنت حبيبتي، ديوان أشهد أن لا امرأة إلا أنت، ديوان ثلاثية أطفال الحجارة، ديوان الرسم بالكلمات. والآن نترككم مع مختارات من أقواله فلنتابع.